Okay حبايبي، العرض لا يطوف اللي جبنا لكم اياه من Home and Beyond، والعرض هذا راح يبلش الجمعة والسبت والاحد هذا ال weekend. So انا ما راح اقول لكم الحين شنو هو العرض، لان العرض الرائع جدا راح انزل لكم اياه الاربعاء، علشان يا دوب تسوون share مع اصحابكم، مع اهاليكم ل Home and Beyond. But stay tuned، عرض كلش قوي سوينا لكم اياه احنا، انا ووعد ورافد اللي هو صاحب Home and Beyond، من اقوى العروض، وبس يوم الجمعة والسبت والاحد. So please، اذا اجيتي يوم الاثنين ولا اجيتي يوم الخميس اللي هو قبل يوم الجمعة، قبل العرض هذا، ما راح تاخذون على هذا العرض. العرض فقط لمدة 3 ايام، جدا قويه. تابعوني، كملوا انكم متابعيني هاي الستوريات خلال هالايام علشان تعرفون شنو هي العروض القوية اللي جبناها.